بالصابون وبيطولوها مي، بيمسحوها مي. هيك بينظفوا الطاولة. انت بتنظفي، بتساعدي الماما بتنظيف البيت. انت كتير شطورة ونظيفة. هلا بس تخلصي بسكوت بدنا ننظفها، بدنا نصوبنها، وبدنا ننظف الطاولة منيح. هيك بتصير نظيفة وحلوة. ايه. بس هي، بس نحن عنا ليمونة منا. نعم، شو لون الليمونة يا ليا؟ Orange. Orange، بتعرف شو يعني بالعربي؟ شو يعني؟ بقلك برتقالي. برتقالي. لون البرتقالي مثل البرتقال. ومنيح انت علمتيني لونه orange. بس red لونه احمر بال بال بس red لونه احمر. نعم، مثل شو؟ بتعرفي مثل شو؟ علم لبنان في بقلبه red احمر، في وأبيض. وبقلبه ابيض white. وأبيض green. و green عفاكي، ثلاث الوان. انظري. One, two, ثلاثة three. ألوان. نعم، 3 يعني ثلاثة. شو بدك تخبريني إسا؟ مبسوطة بالمدرسة؟ رفقاتك مبسوطة منهم ولا عم بيعذبوكي؟ عم يضربوني. عم يضربوكي؟ مين هي اللي عم تضربك؟ مين؟ وانتي بتخليهم يضربوكي؟ انتي ما تخليهم ابدا يضربوكي. بس بقولهم لل miss. ايه عفاكي يا شطورة، قولي لها لل miss، لانه انتي حرام يضربوكي، انتي حلوة وامورة. بس ليه بيضربوكي؟ شو بتعملي لهم؟ بس وجهي لونه احمر من هون. ايه لانه حلو، بس ليش هني بيضربوكي؟ هيك. ليه؟ بيوقعوني بالزحليطة. كمان بيوقعوكي؟ يا حبيبتي سلامتك. بس من هون. ايه. من زمان. ايه. طلع لي الحبة. طلع لك حبة كمان هون؟ ايه، بس ما بقى تخلي حدا يضربك ابدا. يا ويلن، انا بدي اروح عليهم اذا ضربوكي. وال miss، مين بتحبي اكتر miss؟ Miss جميلة و Miss كوثر. Miss جميلة و Miss كوثر بتحبيهم كتير؟ و Miss هلا. ومين أكتر؟ أكتر شي؟ Miss هلا. Miss هلا بتحبيها كتير؟ ياي، ليش بتحبيها كتير ل Miss هلا؟ هي بتعبطني. بتعبتك، بتبوسك؟ ياي، ايه بتحبك يعني، ما هيك؟ يا حبيبتي.